السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خاوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث الثقة. خاوتي أثاث الثقة تواصل معكم دائما بالجديد. خاوتنا اليوم جبنا لكم موديل يعني بزاف شباب وخرج تحفة ما شاء الله. خاوتي على بالي باللي راح يعجبكم، وكما يقول لك يعني أثاث الثقة خاوتنا راهي في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعة. خاوتي bon خاوتنا جبنا لكم هذا الموديل حليم سلطان plus. خاوتنا حليم سلطان هذه تحتوي على deux portes ouvrantes و deux portes coulissantes خاوتي، اللي خرجت ما شاء الله وتحفه و très très bien finie. كيما وعدناكم خاوتنا عند اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و design en même temps. خاوتي بسم الله خاوتنا نوصف لكم الشكل الخارجي تاعها كيما راكم تشوفوا فيه، اضربوا فيها المحا يعني خرج تحفة ما شاء الله. عندك فيها ال motif في الباب على اليمين خاوتي اللي جاي تدريجي هكذا خاوتنا، فيها poignée gold كيما راكم تشوفوا فيه اللي خرج تحفة ما شاء الله. عندكم فيها ال motif الفوقه اللي يجي متناسق مع ال motif تحتاني خاوتي. كيما رانا فيها tiroir خاوتنا اللي خرج تحفة ما شاء الله، درنا لها ال motif باش يجي متناسق مع le lit تاعها خاوتي. نقعدوا مع l'armoire، فيها deux tiroirs تحتها كيما راكم تشوفوا، les coulissantes importation خاوتنا، فيها l'incision في الزجاج كيما راكم تشوفوا. عندك الباب على اليسار تاعها خاوتنا كيف كيف، واش كاين منا كاين منا. وعندكم خاوتنا ال métrage تاعها فيها 2 متر 40 اللي تحفة ما شاء الله. وصحاب الدير خاوتنا يعني خممنا عليكم وربي يحفظكم وان شاء الله تكونوا تقعدوا يعني كيما يقول لك متابعين واوفياء تاعنا. خاوتنا خممنا عليكم خاوتي، اللي راه يحوس على la chambre تكون فيها 2 متر، اللي راه يحوس على la chambre تكون فيها 1 متر 90 خاوتنا خدمنا لكم هذا ال motif اللي يكون démontable خاوتي اللي راح يساعدكم بزاف. حب يقول la chambre l'armoire complète فيها 2 متر 40 خاوتنا، وكي تجبد هاد la partie يولي فيها 2 متر خاوتي كيما راكم تشوفوا. عند اثاث ثقة خاوتنا نطلبوا وحنا نوفيوكم ان شاء الله. وما تنساوش خاوتي كثرونا من les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. خاوتنا كنتو مع الشكل الخارجي تاعها ان شاء الله يكون عجبكم خاوتي. راح ندخلوا لداخل بسم الله. داخل فيها quatre étagères كيما راكم تشوفوا. حاب يقول خمسة دفات finition ما نحكيلكمش خاوتنا، قربوا تشوفوا finition خاوتي اللي خرجت ما شاء الله خاوتنا. زيدو نروحو لل milieu تاعها خاوتنا. ال milieu تاعها خاوتنا فيها quatre étagères plus خمسة دفات خاوتنا. نزيدو خاوتي ال milieu تاعها، راح نقعدو خاوتنا toujours مع ال milieu تاعها اللي درنا لكم فيه la traîne اللي خرج تحفة ما شاء الله. نزيدو ال côté اللي منا اللي راح تكون la partie هذيك اللي تنحى فيها quatre étagères plus خمسة دفات خاوتنا. كنتو مع l'armoire اللي فيها 2 متر 40 plus خاوتنا خدمنا لكم انتاج الفوق اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتي. le lit تاعها اللي فيه 1 60 sur 1 90 يعني خرج تحفة ما شاء الله خاوتي. تفضلوا شوفوا capitonné تاعها في الوسط، يعني capitonnage تاعها كاع في l'antitache، ال métrage تاعو فيه 1 60 sur 1 90 خاوتنا. زدنا لكم un coffre خاوتي كيما راكم تشوفوا هنايا، يعني ما شاء الله خاوتي. كنتو مع le lit تاعها ان شاء الله يكون عجبكم خاوتي. نروحوا la table de nuit، la table de nuit تاعها هاي بسم الله خاوتنا. خدمنا motif لتحتها اللي خرج تحفة ما شاء الله خاوتي. الشكل الخارجي تاعها بزاف شباب، درنا لكم miroir خاوتنا plus ال motif هدايا veilleuse تاعها خاوتنا بزاف شابه تحفة ما شاء الله. نروحوا لداخل خاوتي، c'est un tiroir secret كيما راكم تشوفوا، tiroir تاعها deuxième خاوتنا. خاوتنا دوكا نروحوا المرأة الجزائرية تحب coiffeuse خاوتي، مرحبا بكم. coiffeuse تاعها هاي خاوتي كيما راكم تشوفوا، خدمنا لكم بيرو تحفة ما شاء الله خاوتي اللي فيها 5 tiroirs خاوتنا كيما راكم تشوفوا. درنا لكم الزاج تاعها ب l'incision خاوتنا، يعني ما شاء الله تحفة. فيها tiroir secret خاوتي كيما راكم تشوفوا فيه. زيدو نروحو خاوتنا les tiroirs تاعها، زيدو تفضلوا هنا خاوتي. خوتنا كنتوا مع la chambre يعني حليم السلطان plus. ان شاء الله تكون عجبتكم خوتنا. عائلة اثاث الثقة راهي تعرف ال pack تاعنا اللي ال pack des 30 خوتنا، يواسي 3 ملايين و500، اللي فيه matelas des 30، porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند خوتي. يعني كيما يقول لك رانا في خدمتكم 24 ساعة على 24 ساعه. وال pack des 25 خوتي، اللي فيه matelas des 25 و sommier coffré و porte-manteau، pouf، زوج مخايد ومسند ب 3 ملايين خوتي. السعر تاع la chambre 15 مليون 800 مع النقل والتركيب خوتنا، ورانا في خدمتكم. ما تنساوش les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr. سلام. وزيد شوف.